الخير خوتي، معكم أسامة حاجي، طالب جامعي. كما كتشوفوا الآن أنا كنتواجد ما بين Faculty of Science and Faculty of Letter and Human Sciences. Well, actually this is my first vlog, so I hope you like it guys. Thank you. خوتي، اليوم بغيت نناقش معكم واحد الموضوع، موضوع ديال الناس اللي شنو نقولوا، الناس ديال الطلبة اللي كيطلعوا من الثانوي، يعني كيجيو كيلتحقوا بالجامعة. اول حاجة، مادام التحقتي بالجامعة يعني عندك الرغبة باش تقرا، و déjà اختاريتي واحد الطريق اللي غادي خصك تمشي عليها. بزاف ديال الطلبة كيقراو، كيدوز الموسم الاول، يعني الدورة الاولى، كيتفاجئوا بواحد النقاط اللي ماشي هي هذيك. علاش؟ اول حاجة، الطالب مادام التحق بالجامعة يعني خصو يكون طالب العلم، يعني كيقلب على راسو. ما خصكش تسنى من ال prof ولا الاستاذ ولا اللي كيقريك انه هو يعطيك كل شيء، خصك انت تقلب على راسك. ونصيحة مني، اللي باغي يقرا خصو على الاقل يبدا ي préparer، يعني يوجد. مثال على ذلك، واخا يقرا غير ساعة 2 سوايع في النهار، باش ملي يوصل les examens يكون داك الطالب هي راسو الامتحان، بالتالي غادي يحصل على نقاط مزيانين اللي غادي يزيدو يعطيو واحد l'avantage انه يزيد يخدم. بزاف ديال الطلبة كتلاقاهم كيقولك la fac ما عطاتنيش، la fac ما كاينه لا قرايه لا والو، ولكن انت اصلا ما عندكش الرغبة، ما كانش عندك الرغبة، تكون بغيتي تقرا كون قريتي. لهاد الناس هادو انا كنقول لهم من الاحسن عرف شنو باغي دير، شنو باغي تولي، شنو باغي تقرا، شنو هي الرغبة ديالك. Decide. Sometimes you win and sometimes you learn. So when you will learn, you will win. Try and try and never give up. Thank you guys for watching. Hope you like the video.